هنتكلم النهارده مع بعض عن برنامج تسجيل الشاشة على اللابتوب او الكمبيوتر الخاص بيك مع كل الامكانيات الجبارة وكمان بدون علامة مائية. زي ما انت شايف الابلكيشن اللي هو اي توب انا زي ما انت شايف منزله عندي النسخة البرو منه. طبعا انا هنزله معاك خطوه بخطوه اوريك ازاي تفعله ازاي تستخدمه. طبعا انا بسجل من خلال كاميرا الموبايل علشان انا اصلا بستخدمه على الكمبيوتر بتاعي، فمش هينفع اعمل كل الخطوات دي وانا بسجل من الشاشه. خلينا نقفل كده ونروح على الموقع بتاعنا. هتلاقي عندك البرنامج والتفعيل، هتروح على البرنامج زي ما انت شايف هيوديك على برنامج مباشره. هتبدا تدوس على علامه التنزيل وتبدا تنزل الابلكيشن. تمام، ينزل معاك زي ما انت شايف كده. هتلاقي عندك الابلكيشن نفسه مضغوط. طبعا عارف ازاي تفك الضغط، محتاج ان انا اعرفها يعني. لو مش عندك ابلكيشن فك الضغط RER على جوجل هيظهر لك، وكلمه التفعيل. بعد ما ننزل الابلكيشن هنفتحه مع بعض كده زي ما انت شايف. نبدا نسطب الابلكيشن زي ما انت شايف خطوه بخطوه اهو. دوس على كلمه يس. طبعا الابلكيشن ما فيهوش اي مشاكل، عباره عن يس كونكت بتديله السماحيه في كل الخطوات. تمام، جميل قوي. طبعا بس الابلكيشن بياخد وقت من الجزء لان انا اصلا مسطبه عندي، فما فيش مشكله. خلينا ندوس نيكست. يبدا يفعل الابلكيشن معايا او يسطبه من جديد. انا اصلا منزله عندي يعني، انا الابلكيشن متفعل عندي، مفيش مشكله. خلينا ننزله ونفعله من جديد. شايف خلاص خلص معايا اهو. خلينا ندوس كلمه فينيش. هيبدا يفتح معايا الابلكيشن من غير اي مشاكل. وهو تحت خالص اهو زي ما انت شايف فتح معايا اهو. بيظهر لك زي ما ظهر لك بالظبط. انت عندك النسخه الفري وهيطلب منك ترقيه. مش هتدوس على كلمه ترقيه خالص، هتدوس على علامه المفتاح. هيطلب منك هنا رمز الكود ده هجيبه منين يا عبد الرحمن؟ الكود ده هجيبه يا سيدي من خلال الملف اللي انا سايبه لك تحت. الملف اللي انا سايبه لك تحت اللي فيه كلمه التفعيل. ترجع تاني زي ما انت شايف اهو الملف اللي فيه التفعيل. هتلاقي عندك رموز كتير جدا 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 لا حصر لها. الرموز دي بتستخدم فيها اي رمز، ان شاء الله الرمز ده هيتفعل معاك من غير اي مشاكل. طب يا عبد الرحمن لو انا بشوف الفيديو ده مثلا بعد فتره ممكنه والرموز دي خلصت وانا ما ضفتش رموز جديده، هتقدر عادي جدا تخش على جوجل وتكتب رمز تفعيل اي توب ابلكيشن اي توب. هيظهر لك ملايين الرموز، بس الرموز دي شغاله معايا. هبدا اخد اي رمز فيهم، طبعا مش ممكن كلهم شغالين. طبعا هتبدا تجرب تحدد كده الرمز وتاخده كوبي وتروح على الابلكيشن بتاعنا وندوس هنا لصق وندوس على كلمه تسجيل. زي ما انت شايف بعد الابلكيشن متفاعل معايا اهو، بقى عندي كلمه برو. طبعا بعد ما تختار تجرب رموز كتير جدا من اللي انا سايبها لك، ولو ما لقيتش هتخش على جوجل زي ما انا عرفتك تدوس على كلمه برو. هتلاقي الرمز اصلا اللي انا كاتبه لك في الملف اهو اللي هو 3 دي 1 4 4 اللي هو هنا اهو 3 دي 1 4 4. هتلاقي عندي متفعل هنا لحد 1/9/2024 متبقي مديون 30 يوم. فكده ان شاء الله كده الابلكيشن فتح معايا بدون علامه مائيه. انا بعمل كل الكلام ده ليه؟ علشان اقدر اسجل بدون علامه مائيه، عشان اقدر اقفل العلامه المائيه دي. قبل ما نسجل محتاجين نظبط الاعدادات. دوس على الثلاث شرط من هنا، دوس على الاعدادات. هتلاقي كل الاعدادات اللي انت ممكن تستخدمها عندك هنا. العام طبعا اللغه العربيه، السجل بدون علامه مائيه عشان ما يظهرلكش العلامه المائيه بتاع الابلكيشن، يظهر لك العد التنازلي وهنشوفه دلوقتي. وكل الخيارات دي ينفع تغيرها. كاميرا الويب لو انت عايز تستخدم كاميرا ويب زي عبد الرحمن، لو احنا رحنا بره وفتحنا كاميرا الويب من هنا اهو وتظهر لك تحت على الشمال. بس طبعا انا عشان اقفل الكاميرا تبدا تحركها في اي مكان تقفلها عادي جدا، ممكن تقفلها. هنا الفاره دي يا عبد الرحمن، لو رحنا هنا الثلاث شرط الاعدادات رحنا على الفاره هتلاقي عندك هنا اللي هو العلامه الصفراء اللي بتظهر مع الماوس عند الضغط. تمام، نفس الكلام لو عايز تغير السماعات، عايز تركب مايك عندك هيشتغل عندك عادي جدا من غير اي مشاكل. وهيظهر لك المايك بتاعك كمان باسمه، بس طبعا عشان انا مش موصل مايكات. طبعا هنا الاعدادات بتاعتنا اللي هو التصوير. لو انت عايز تسجل مثلا جزء من الشاشه اختار منطقه. مثلا لو انت مش عايز تصور الشاشه كلها، عايز مثلا تصور مثلا الجزء ده كده مثلا، هيبدا يسجل لك الجزء ده بس. عايز تغيرها عادي جدا من غير اي مشاكل، تروح على الابلكيشن تاني وتختار تطويل الشاشه يبدا يصور لك الشاشه كلها. لما تيجي تسجل بتدوس على كلمه ريكورد بيبدا يعد معاك 1 أو 3 2 1. وبعد كده بيظهر لك تحت خالص على الشمال كده الشريط بتاع التسجيل اللي بتبدا من خلاله تعرف ان التسجيل بدا معاك زي ما انت شايف اهو. لو عايز تكتب بتدوس على قلم، تختار القلم تكتب اللون اللي انت عايزه زي ما انت شايف اهو. عايز تمسح مفيش مشاكل، عايز تلغي القلم خالص مفيش مشكله، عايز توقف التسجيل شويه بتدوس هنا، عايز تشغله تاني بتدوس هنا، عايز تقفل التسجيل خالص بتدوس هنا. وبكده يكون قفل التسجيل معاك وبيبدا يحفظه معاك زي ما انت شايف اهو. تم التسجيل بنجاح بدون علامه مائيه. حتى لو احنا فتحناه
فتح معانا اهو التسجيل اللي احنا لسه مسجلينه من شويه اهو. لو احنا فوق كده وجبنا التسجيل اهو فتح معانا اهو بدون علامه مائيه وبجوده 100%. كده فيديو النهارده، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وكومنت برايك، وتابعنا في الفيديوهات اللي جايه.